سلام. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لابليكاسيون لينيير. في الشابتر الاولى هضرنا على ليسباس فيكتوريال و لي بروبريتي ديالو. في هذا الشابتر الثاني غادي نخدموا بهذوك لي بروبريتي اللي شفناهم في الشابتر الاول ديال ليسباس فيكتوريال، وغادي نزيدو اليوم واحد النوسيون جديده تاع لابليكاسيون لينيير. ف لابليكاسيون لينيير ما هي الا واحد الفونكسيون سبيسيفيك كدير واحد النوع ديال لوبيراسيون من خلال جوج تاع لي سباس فيكتوريال او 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 بريم. مثلا نفترضوا بان او هو ان كا اسباس فيكتوريال، ناخذ او بريم كا اسباس فيكتوريال. كتلاحظوا بان درت لا ميم كور هنايا. هو الشرط الضروري في لي زابليكاسيون ديال باش تنتقل من واحد اسباس فيكتوريال لواحد اسباس اخر فيكتوريال بواحد لابليكاسيون لينيير، خاص يكون عندهم لا ميم كور. نبداو بون بتيت ديفينيسيون ديال ليسباس فيكتوريال. نديرو اون ديفينيسيون سامبل. ف الاسباس فيكتوريال او كنمشيو من اسباس فيكتوريال او لواحد لاسباس فيكتوريال اخر او بريم باستعمال واحد النوع خاص من لي زابليكاسيون كتسمى لابليكاسيون لينيير. بكل بساطه هاد لابليكاسيون لينيير باش تقول واحد الفونكسيون اف تون ابليكاسيون لينيير خص تحقق دو كونديسيون. الكونديسيون الاولى هي مهما يكون دو فيكتور يو في كينتميو ل او، خاص تحقق بان U في كينتمي ل O ان اسباس فيكتوريال، دونك U زائد في كينتمي ل O كذلك. بكل بساطة حيت خدينا واحد F مثلا اسباس فيكتوريال ديال O، خدينا U في من F، دونك U في من O كذلك، و U زائد في كينتمي ل F، دونك U زائد في كينتمي ل O كذلك. ف F دو U زائد V هي F دو U زائد F دو V. الكونديسيون الاولى ملي كتجي لي فاريابل اللي كيتسماو الثوابت ولا بالعربيه، ملي كتشد او زائد في الصور ديالهم كتعطيك اف تاع او زائد اف تاع في باينه بكل بساطه. الشرط الثاني هو مهما يكون او كينتمي ل او، مهما يكون كا نوندا كينتمي للكور كا، هاد الكور اللي ذكرنا ديك الساعه، ف اف ديال ناندا في كيساوي ناندا اف دو في. بكل بساطة هذه هي الديفينيسيون اللي عندنا، اون سامبل اغريابل بيوتيفول ديفينيسيون. ندير واحد ليكزامبل تاع لابليكاسيون اللي غادي كنشوفوها هادي بزاف، خصوصا في الباك شفناها، هي الدوران. فناخذ واحد لاكس مثلا هنايا اكس، فغندور كاينه واحد دلتا، واحد محور الدوران دلتا، عفوا واحد محور الدوران دلتا، غادي ندور هاد لاكس بواحد الزاويه تيتا، ف اكس تولي عندي هنايا، وغادي نعاود ندورو بواحد الزاويه تيتا بريم، ف لاكس يولي عندي هنايا. دابا هاد لوبيراسيون درتها مفرقه، درت الدوران بالزاويه تيتا زائد الدوران بالزاويه تيتا بريم، يعني نكتبو هادشي ببساطه. ار الغوطاسيون هي ار نرمزولها ب ار ديال تيتا زائد ار ديال تيتا بريم. هادشي اش كيساوي؟ شتي درنا دو زوبيراسيون كيتساواو كانني دور هاد لاكس بالزاويه، هاد الزاويه هادي نسميوها الفا اللي كتساوي تيتا زائد تيتا بريم، نفس الشيء. فار تيتا زائد ار تيتا بريم كتساوي الدوران ديال تيتا زائد تيتا بريم. دونك الدوران سويفون واحد ديريكسيون وبواحد لاكس دلتا c'est une application linéaire. alright. نشوفوا هاد البروبوزيسيون مهمه بسيطه بكل بساطه، نخدم بهادي باش نبينوا بان اي
ندير واحد الخط هنايا بعدا واش une petite remarque que f de 0 égale à 0 ديما في l'application linéaire الا كانت f une application linéaire ف f تاع 0 égale à 0 كيفاش نبينو على هادي غنخدمو بكونديسيون الثانيه هي f de lambda x كتساوي lambda f de x ف غناخدو f de lambda x كتساوي lambda x وغادي ناخد lambda كتساوي 0 ف lambda x اش كتساوي هي f de 0 في x كتساوي 0 f de x عفوا خصني ندير واحد اللي كتساوي 0 وفي الوقت كذا كتساوي 0 دونك f de 0 يساوي 0 انطلاقا من هاد الخاصية. هاد الخاصية ردوا لي البال مهمة في الابليكاسيون لينيير f de 0 كتساوي 0 ديما في لي زابليكاسيون العاديين في لي فونكسيون العاديين نمشي دابا نشوفوا شي انواع اخرين من لي زابليكاسيون لينيير كنسميهم كاين وحدين كنسميهم اون نوندومورفيزم اون ايزومورفيزم اوندو سالي بلا ما تخليكم تسميو ولكن المهم ما تعرفوش كاينين اوندومورفيزم هي واحد لابليكاسيون لينيير كتمشي من او ل او لا من اسباس فيكتوريال واحد لابليكاسيون لينيير كدينا من او مثلا من ار 2 ل ار 2 ولا مثلا من ار 3 ل ار 3 ولا مثلا من ار 4 ل ار 4 ولا مثلا من سي سي اذا اوندومورفيزم واحد لابليكاسيون من او تاع او لابليكاسيون لينيير كنرمزو ليها بهاد الرمز لون دو او فيغ او اولا او ان دي دو او في لاكوركا لا ميم كو تسمى اوندومورفيزم. ايزومورفيزم فيزم خاص تكون لابليكاسيون لينيير est une endomorphisme زائد une bijection نقولو بان اف تاع ناخد تاع بيجكسيون من او تاع او بريم est une f est bijective إلا عندك f د لابليكاسيون لينيير est une fonction bijective فكتقول بان هاديك لابليكاسيون لينيير est une isomorphisme كل بساطة. des applications là je suis d'abord des applications simples ندير exemple ناخذ مثلا واحد espace E R3 vers R2 بطبيعة الحال هذا يكون عنده chaque فيكتور كتنمي R3 عندها 3 دي كوردوني x1 x2 x3 كدينا vers 2 x1 plus x2 virgule x2 moins x1 فبين نشوفو دابا هاد لابليكاسيون هادي اف واش هي اون ابليكاسيون لينيير. اول كونديسيون هو خصنا نتلاقاو بان اف تاع 0 كتساوي 0 الا ما لقيتوش هادي بلا ما تتكمل فهادي ديما بحال لي كونتر اكزامبل في الديمونستراسيون لوجيك نفس الشيء هنا فاف تاع 0 خصنا كتساوي 0 فناخدو اكس 1 و اكس 2 و اكس 3 كيساوي 0 0 0 0 غادي نعوضوهم في اف ونشوف واش غادي يعطينا ف اف ديال 0 0 0 اش كيساوي هي جوج في 0 ناقص زائد 0 0 ناقص 0 اللي هي بطبيعة الحال 0 0 فإفكتيفمون اف تاع 0 كيساوي 0. دابا ندخلو للمعقول فغناخدو جوج تاع لي فيكتور اي و في كينتميو ل R3 فناخدو مثلا x1 x2 x3 هي اي وناخدو y1 y2 y3 هي في. الحاجه اللي نديرو دابا نديرو ليهم لا سوماسيون ونشوف الصور تاع الجمع ديال اي زائد في واش كيحقق لينا لا ميم فورم كو لو فورم انيسيال. ف u زائد v ما هي إلا x1 زائد y1 un certain somme linéaire ف x2 زائد y2 x3 زائد y3 ف
فملي نديرو اف ديال اي زائد في شنو هي اكس واحد. في هاد الحالة غنعوضوها بهاد القيمة هادي كاملة، فتولي هي جوج في اكس واحد زائد اكغيك واحد زائد اكس جوج اللي هي اكس جوج زائد اكغيك جوج اللي هي اكس جوج زائد اكغيك جوج فيرغول. الكوردوني الثانية هي اكس جوج اللي هي اكس جوج زائد اكغيك جوج في هاد الحالة ناقص اكس واحد اللي هي اكس واحد زائد اكغيك واحد. مزيان، هادي هي اف تاع او زائد في. دابا خصنا نحسبو اف ديال او زائد اف ديال في ونلقاو كتساوي هاد التعبير هذا باش نقولو بان اف تاع او زائد في كيساوي اف تاع او زائد اف تاع في. اف تاع او زائد في نكتبو اف تاع او هنايا نجيبو ليها اف تاع في هنا. فاف تاع او هي اكس جوج اكس ان زائد اكس دو فيرغول اكس جوج ناقص اكس ان زائد اكغيك ان زائد اكغيك دو فيرغول اكغيك دو موان اكغيك ان. لا سوم ديالهم غير كنديرو اونسوم لينيير هنايا نجمعو هاد التيرم مع هذا وهذا مع هذا اللي هي جوج اكس ان زائد جوج اكغيك ان زائد اكس دو زائد اكغيك دو فيرغول اكس دو زائد اكغيك دو ناقص اكس ان ناقص اكغيك ان. ببساطة تتساوي نعمل جوج هنايا تولي جوج اكس ان زائد اكغيك ان زائد اكس دو زائد اكغيك دو فيرغول. الخطوة الثانية هي اكس دو زائد اكغيك دو موان اكس ان بلس اكس اكغيك ان effectivement تساوية مع اف تاع اي زائد اف تاع اي زائد جوج effectivement اف تاع اي زائد في يساوي الكونديسيون الأولى هي الفيابل. دابا نحاول نبينو الكونديسيون الثانية هي اف دو الفا اللي كتساوي الفا اي بداك بحال هكا هي الفا اكس ان الفا اكس دو الفا اكس. فاف دو الفا اي هي جوج في الفا اكس ان زائد الفا اكس دو دبليو الفا اكس دو ناقص الفا اكس ان. ببساطة نعمل الفا في الداخل في النهاية اللي هي الفا جوج اكس ان زائد اكس دو فيرغول اكس دو موان اكس ان كتساوي الفا اف ديال اي. effectivement كونديسيون الثانية المحققة اف تاع الفا اي كتساوي الفا اف ديال اي. دونك كتجي ديال effectivement كتجي لابليكاسيون نفس الطريقة تخدمو بها في جميع لي زيكزامبل. شي تبان ليا بالبساطة. دابا ندوزو للميسيون ديماج ديال